السلام عليكم ورحمة الله أصدقاء القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اليوم راني خديت واحد المحول ديال الطاقة، ضويت على السلعة، ولات الأمور تغيرات بزاف بالمقارنة حتى مع البيع، تبدل بزاف ديال الأمور تبدلات، ولا البيع اللهم بارك ولا تزاد. المهم راني صورت لكم هاد اللقطة هادي لأن كنت بديت كنجمع السلعة وكنت نسيت ما صورتش. هادي هي اللقطة اللي راني صورت. المهم شكرا لكم. راه الضو راه كيبين السلعة مزيان، كاين شي حوايج اللي كيكونوا رقاق ما كيبانوش، كيكون ال client ما تيردلهمش البال، ولكن الحمد لله دابا الامور راه غادية مزيان الحمد لله. راه حنا غاديين نقطة بنقطة، والله يعاون كل واحد كيتقاتل باش يجيب درهم ديال الحلال، الله يسهل على كل واحد. المهم الاخوان شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم اللي كيوصلوني، كنتمنى ربي يسهل على كل واحد كيتمنى الخو المسلم شي حاجة مزيانه، الله يسهل عليه والله يعاونكم الاخوان. تكلوا على الله، والانسان يتقاتل حتى في الحياة، يتقاتل ويدير ما في جهدو، الله يسهل على كل واحد.